لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا، صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا، صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا، صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا، صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. محمد نور الهدى سيدي، ومن بعده الأربع الخلفاء. لك الحمد يا ربنا وكفى، فصل وسلم على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا، صلاة تكون شفاء لنا وأجرا وعافية وصفا.